اللهم يا ربي جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات والتوراة والزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك يا رب العرش العظيم أن يرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا ربي جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات والتوراة والزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك يا رب العرش العظيم أن يرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا ربي جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات والتوراة والزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك يا رب العرش العظيم أن يرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا ربي جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات والتوراة والزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك يا رب العرش العظيم أن يرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا ربي جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل
وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات والتوراة والزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك يا رب العرش العظيم أن يرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا ربي جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات والتوراة والزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك يا رب العرش العظيم أن يرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا ربي جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات والتوراة والزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك يا رب العرش العظيم أن يرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا ربي جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات والتوراة والزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك يا رب العرش العظيم أن يرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا ربي جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات والتوراة والزبور
والإنجيل والفرقان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين، محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أسألك يا رب العرش العظيم أن يرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ربي جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب، ومنزل البركات والتوراة والزبور والإنجيل والفرقان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين، محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أسألك يا رب العرش العظيم أن يرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ربي جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب، ومنزل البركات والتوراة والزبور والإنجيل والفرقان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين، محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أسألك يا رب العرش العظيم أن يرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين.